سلام الله تعالى عليكم ورحمته وبركاته. أصدقائي في اللغة العربية، أهلا وسهلا بكم في لقاء جديد من لقاءات قناتي. هيا بنا نبدأ على بركة الله. اليوم لقاؤنا سيكون متعلقا عن كيف تعرف نفسك. عرف نفسك، حدثني عن نفسك، أخبرني عن نفسك. وباللغة الإنجليزية introduce yourself or tell me about yourself. كثيرا ما يطرح علينا هذا السؤال، ولا سيما في المقابلة الشخصية. فكيف تجيب عن هذا السؤال؟ وكيف تعرف نفسك؟ ما هي الطريقة التي تستخدمها لتعريف النفس؟ اليوم في هذا اللقاء سيكون الكلام عن هذا. أرى من المناسب أن أبدأ الكلام بالتحية، وهناك طرق عديدة للتحية، مثلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وهذه هي أفضل الطريقة التي توجد في العالم. لكن كثيرا من الناس يستعملون بدلا منها أهلا وسهلا، صباح الخير، مساء الخير، وغير ذلك. فأي طريقة أنت تستخدمها أحيانا وأي طريقة أنت تستخدمها كثيرا اكتب في التعليقات. اليوم في هذا اللقاء سنسير على هذه الخطة. بعد التحية والسلام تحدث عن اسمك وعمرك. فكيف تقول؟ على سبيل المثال أنا محمد إكرام. وإذا كنت في مكالمة هاتفية فتقول هكذا، مثلا أنا اسمي محمد إكرام وعمري 26 عاما، هكذا. ثم تحدث عن وطنك أو بلادك. من أين أنت؟ أين تسكن؟ على سبيل المثال أنا أنتمي إلى جاركند، هي ولاية من ولايات الهند. أو بطريقة أخرى أنا ولدت وترعرعت في جاركند أو في الهند حسب السؤال. أو أنا أصلا من جاركند ولكنني الآن مقيم في دلهي مثلا، هكذا. ثم تحدث عن المؤهلات العلمية. ما هي مؤهلاتك العلمية؟ على سبيل المثال أنا أخبرك عن نفسي قد حفظت القرآن كاملا. ابدأ من هنا ولا تبدأ من البداية. مثلا في البداية قد أردت أن أذهب إلى دلهي لأحفظ القرآن الكريم وأحصل العلوم الدينية والعصرية. لا تقول هكذا، بل قل قد حفظت القرآن الكريم كاملا قبل 15 سنة في مدرسة اسمها معهد عثمان بن عفان لتحفيظ وتجويد القرآن الكريم، وبعد ذلك قد التحقت بالجامعة الإسلامية بسنابل في سنة 2011، وقد حصلت على شهادتي العلمية والفضيلة هناك في سنة 2019 وغير ذلك. يمكن لك أن تذكر هنا أشياء أخرى، لكن أنا أكتفي بهذه الكلمات. ثم تحدث عن الهوايات. الهوايات جمع هواية. ما هي هواياتك المفضلة؟ على سبيل المثال هواياتي المفضلة هي قراءة الكتب الأدبية، قراءة القصص، واستماع الخطب والمحاضرات والمدونة الصوتية، يعني بودكاست باللغة العربية والإنجليزية أيضا. ثم تحدث عن الخبرة، عن التجربة. مثلا لدي تجربة ل5 سنوات في مجال التدريس.
أنا مدرس، أنا أدرس اللغة العربية ومواد أخرى في جامعة الإمام ابن باز الإسلامية التي تقع في جريدي جاركند. وقبل المجيء إلى هذه المدرسة كنت مدرسا في مدرسة دار العلوم نوغاو آسام. وإذا كنت طالبا فتقول أنا طالب في مدرسة كذا وكذا. وإذا كنت من الجدد فتقول أنا جديد ليست عندي تجربة، لكن اطمئن، أنا أحاول أن أتعلم كل شيء بسرعة، هكذا. ثم تحدث عن مهاراتك الخاصة. ما هي مهاراتك الخاصة؟ مثلا على سبيل المثال مهارتي الخاصة تدريس مادة الأدب العربي والإنشاء والنحو والصرف والتاريخ ومواد أخرى من الحديث والتفسير. وفي الختام أريد أن أسألك سؤالا: كيف وجدت هذا الفيديو وماذا تعلمت من هذا الفيديو؟ اكتب في التعليقات. أنا أحب قراءة كل ما تكتبون. أستودعك الله تعالى لا تضيء ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.